صباح الخير البنات، صباح الخير اخواتي، ان شاء الله تكونوا بخير، تكونوا بصحة جيدة يا رب. طليت عليكم اليوم بشريبه رائعة، هي شوربة لسان العصفور، ولا كاين اللي يقولها لسان الطير. كل منطقة وكيفاه البنات، يخي على بالكم تختلف المناطق وتختلف اللهجات، ونحترموا كل اللهجات. اللي هنا هي شوربة عادية، عندي بصله، عندي ثوم، عندي ديك الكرافس اللي كنت خزنتها ودرت لها فيديو معاكم، يعني طريقه تخزينها، يعني الكرافس تاع السيقان. الاوراق خزنتها وحدها والاغصان وحدها. هذه الاوراق حطيت عندي فقط توفر لي cuisses تاع دجاج، اللي عندها اللحم يعني لا باس، اللحم راهو غالي يعني البنات على بالكم هذا الوقت، يعني الله المستعان. عندي التوابل تاعي، ملح، فلفل كحل وكزبر فقط، وعندي درت الزيت، اكيد الزيت ما نكثرش يعني باش ما تجيناش ميدمه بزاف البنات. نقليها عادي يعني تقليه عادي على نار ذليله. عندي هذاك البابريكا ولا الحمار الحلو وحتى الحار، راني درت لهنا الحار. ولهنا كنت راح نكيل بالمغرف، وكما نقولوا زرب من البلاره، زربت ساحت لي كمية كبيرة، وليت نقصت باش ما تجينيش حارة بزاف، على بالك الاولاد ما ياكلوش الحار. لهنا كما راكم تشاهدوا هذاك فقط قلنا عنقوق ومعها cuisses، زدت شوية طماطم علب، ما نكثروش يعني طماطم البنات، طماطم العلب نحاولوا نقصوا منها، نستعملوا تاع الحب ولا نستعملوا الحمار في بلاصتها. نقليو مليح، نلوح يعني قطرات من الماء هكا باش ما تلصقليش البرمة تاعي، التوابل تاعي ما يتحرقوليش وما يلصقوش. لهنا هاني اخي ديما نقول لكم كي تحبوا تمرقوا اسبقوا في الماء، حطوه ماء سخون، ما تمرقوش بالماء البارد، الماكلة تاعنا تجي صامته كي يكون الماء بارد. ومن جهة اخرى راني غلقت على القدرة نتاعي، من جهة اخرى هذيك الكمية ديك تاع لسان الطير ولا لسان العصفور. شوفوا البنات يعني هو صح، يعني اكيد يشبه لسان الطير، شوفوا سبحان الله. ما نحمصهاش يعني، ولكن نحاول شوية هكا نفوتها في المقله باش ما تعجنليش وما تجينيش صامته. عندي تقليبه ولا زوج فقط في المقلاة. واللي وصل معي البنات لهذه المرحلة ما ينسانيش يعني بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصله كل جديد. ما تنساونيش بتعليقاتكم الرائعة ومن خالص دعواتكم حبيباتي، لانه بتعليقاتكم هي اللي تحفزني وتشجعني وتدفعني للامام، وعائلتنا تكبر اكثر واكثر. ونرحب بكل الاخوات سواء اللي كانوا معايا من قبل ولا اللي دخلوا مع جدد معايا، يعني الاخوة والاخوات، لانه عندنا حتى رجال راهم متابعينا في القناة. نقول لهم اهلا ومرحبا، دار داركم. هاكم تشاهدوا لهنا يعني ما حمصتوش بزاف، يعني شوية كسرت له اللون تاعو كيما تشاهدوا الاخوات. لهنا هاي المرقه تاعي اكيد بعد ما صفيتها، انا لهنا راه تحذف لي المقطع، صفيها في صفايه في كسكاس، هزي هذاك الزوايد هذوك تاع البصل هذوك نحيهم، ونحي هذاك الدجاج تاعك من بعد تحبي تفتتيه ولا ذوقي كش ما خصها طماطم، كش ما خصها هريسه، ملح، ومن بعد لوحي هكا قرن فلفل، ولوحي هذاك لسان الطير تاعك. والله شوربة رائعة لهنا البنات، شهيتكم في الجنة. انا نعشق هذه الشوربة، وبالعكس يعني ما توجعنيش، يعني عكس المعجنات الاخرين. وما تاخذش يعني حتى في الوقت، ما تاخذش وقت كبير في الطياب. جربوها، رجعوا لي يعني برايكم في اسفل التعليقات. ها هو الطبق النهائي تاعنا لنهار اليوم. شاهدكم في الجنة اخواتي. لان كانت تخصني الدبشه، يعني خسارة ما حضرتش عندي الدبشه. هاي قطعه الدجاج هذيك تاعي، ها كاين اللي يحبها شوية جارية، كاين اللي يحبها خاثره.